طب ليه ظهرت في سيري من الاول؟ وعشان بعادك عني بيطول، انا كنت طفلة غبية عاشقة هواك، ولان قلبي معاك وقلبك انت بعيد، انا قلبي مش هيعيد حكايتنا من تاني. كل اللي تعب روحي دلوقتي تفكيري فيك، رغم ان روحك من الاصل بيعاني. هذا المطر من يوم لقانا اعتبرته شيء مقدس، مشهد رومانسي في فيلم في السيما، بطل بيعشق بنت حلوة حب. لايكي